نبتة فليو ذات الرائحة الجميلة والرائحة العطرية، تتواجد كثيرا بهذا المكان. رائحتها زكية، هي من النباتات العطرية التي تستخدم مع الشاي كثيرا. وهذه النبتة هنا تكبر بشكل طبيعي، يعني بدون زراعة أو أن يزرعها أحد أو يعتني بها أحد، فهي تكبر بشكل طبيعي هنا. كما نشاهد النحل يتغذى على أزهارها. تستعمل مع الأعشاب الطبية، كذلك تستعمل مع المنسمات ومع الشاي. هذا المكان مليء بنبات الهيل العطري.